هو هو هو، مرحبا مرحبا، انا اسمي هالك القوي وانا عايش على هاي الجزيرة مثل ما انتم شايفين قدام عيونكم، جزيرة هالك القوي جدا جدا. انا جميع الاشرار بكرهوني وبخافوا مني لاني دائما بروح وبقتلهم وبضربهم لاني قوي كثير كثير. وبهذا الوقت بدي اودي طفل الصغير هلك الصغير على المدرسة، على مدرسة الأبطال الخارقين. هي يا طفلي، يلا على المدرسة الأطفال الخارقين، يلا. شو قاعد بحلم هذا؟ بإيش قاعد بحلم؟ wow مصاصات، wow أرانب، دمية، wow أنا بحب الدمية، wow بدي ألعب في هاي الدمية الجميلة. قاعد بلعب. أبوي أصلا مش حلو، مش حلو، بضل يقتل بالأشرار. أنا بحب ألعب في الدمى وفي الأرانب. wow هذا الغبي، هذا الغبي طلع بحب الأرانب مثل الضعفاء. احنا منحب القتال ومنحب ناكل الوحوش، وكمان بحكي لي ابوي بيقتل الابطال. مثل هيك. ابوي هالك القوي كثير كثير. على المدرسة، على المدرسة، يلا على المدرسة، بدي ادفعك على المدرسة. طيب طيب، شو بدك توقعني مثل اخر فيديو؟ انت تزحلقت بقشرة موزة وطيرت. بايش قاعد تحلم؟ ايه كنت بحلم اني بقتل بالاشرار، وقتلت انا اقوى ابطال الاشرار بالتاريخ. إيه؟ قتلتهم كلياتهم، قتلتهم قد ما انا قوي. ايش يا ابوي؟ رائع طفل الصغير، يلا على المدرسة بسرعة. ليش؟ في اشي مهم، ثانوس رجع. ايش؟ مين ثانوس هذا؟ واحد ما بتعرفه، طفل الصغير، روح على المدرسة بسرعة. طيب طيب، وي بدي اروح. يلا روح على المدرسة، انا هسه لازم اروح واشوف هاي جزيرة ثانوس. مثل ما انت شايفين هذا شرير كثير كثير. وايه؟ شو هاي جزيرة مين؟ جزيرة، هاي جزيرة اكوامان، جزيرة اكوامان. ايه؟ موصلين لي طريق، خلينا اشوف. ايه؟ خلينا اشوف. ايه اكوامان، اكوامان هذا جاي لعندي، جاي لعندي، يا ويلي يا ويلي، اكوامان جاي على جزيرتي عشان نشوف ايش صاير هوني وهوني. يا ويلي هيو قرب يوصل، قرب يوصل مثل هيك، هيو وصل. مرحبا مرحبا يا اكوامان. ايه هالك، wow مرحبا يا هالك، مرحبا يا هالك، مرحبا مرحبا. شفت اللي انا شفته يا صديقي اكوامان؟ نعم أنا شفت، علشان هيك جيت على جزيرتك وبحثت عنها، علشان أنا وياك هسا نروح ونشوف إيش ممكن نسوي ضد الشرير ثانوس. طبعا طبعا يا صديقي أكوامان. نعم أكيد، يلا أنا وياك لازم نروح على الجزيرة تبعته ونكتشف إيش فيها ونحاول نقاتله. المشكلة هو معه اليد السحرية اللي فيها كل الخواتم اللي بتنقل الأرض وبتنقل الوقت وبتغير كل إشي بالتاريخ. نعم أنا بعرفها، هاي بعرفها، يد قوية جدا جدا. يلا يلا. نعم نعم. خلينا يلا نقفز اطلع أمامي مثل هيك تماما. يلا هني قفزت على الأولى، يلا على الثاني، انت وراي يا اكوامان. نعم نعم. يلا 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 شوي شوي، دير بالك يا هالك. wow wow، طلع 1 2 3 4 5 6، وهي 7. هاي سوينا 7 قفزات بنجاح. ضايل. نعم. 1 2 3. يلا خلينا نسوي يلا هاي واحدة، هاي صاروا 8 هيك. يلا يا سلام، يلا هاي 9، هاي 10. wow يلا ايش بنتظرنا هون يا هالك؟ ايش؟ يلا افتح الابواب. ها؟ باركور صعب شكله، شايف باركور غريب عجيب. يلا نطلع حبة حبة من الشمال، قوي جدا. ها. نعم هذا من اصعب انواع الباركور في التاريخ. يلا بسرعة مثل هيك، يلا روح روح مثل هيك، يلا مثل هيك مثل هيك. راسي بضل يضرب، راسي بضل يضرب بالحائط. اخ لا لا، يلا ايوه مثل هيك مثل هيك، ايوه اقفز اقفز هون. يلا يلا بسرعة بسرعة، هون انتو اللي بتسوي. طلع ايش في؟ كان في هون 4 ابواب، طلع كيف الباب صار كيف؟ نعم بقول لك هاي غرفة ألغاز قوية كثير، اللي مصممها هذا شكله أذكى واحد بالعالم. نعم نعم يا ويلي، طلع ما بقدر اقفز على هذا المكان، في بلوكات مخفية يا ويلي. خلينا نسوي مثل هيك ونسوي مثل هيك. صعب جدا. ايه بقدر اي حدا ما بقدر راح بقدر. يموت. طلع هون في block مخفية، وين بدنا نروح؟ والله. بدنا نرجع ورا، خلينا نسوي مثل هيك ونرجع مثل هيك. اوه هيا زابطة زابطة هاي. أوه. تعال مثل هاي هيك. بالضبط مثل إيه؟ هيك ومثل هيك. اين وصلنا؟ wow، اين صعب. وصلنا؟ بس قبل هيك انا لازم اسوي اشي، لازم اخذ هاي ال golden apple المطورة واكلها، وبعدين ادخل على هذا الوراء هذا الباب ونشوف ايش وراه. يلا يلا يا تعال صديقي هالك، انت جاهز؟ اكيد انا جاهز. 3 2 1، تعالوا هون. بوم، طلع، تعالوا هون، موتوا يا زومبي، موتوا يا زومبي، كلياتكم راح تموتوا. انا هالك وصديقي اكوامان راح نقتلكم. wow. اقتل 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 يا صديقي. يلا هيني قاعد بقتلهم كلياتهم، انا هو هالك، انا اقوى واحد في العالم، راح اقتلكم. يلا يلا بسرعة wow، wow، بسرعة. wow، شو مثل كل هيك هذا تماما. الزومبي، شو كل هذا الزومبي؟ نعم شايف شايف في كمية هائلة من الزومبي. اوه مثل هيك تماما، مثل هيك تماما، كلياتكم راح تموتوا، كلياتكم راح تموتوا. wow، هيا يا قربت ويلي. قربت قربت. يلا هيني قاعد بقتل فيهم. طلع طلع كيف بيطلعوا من الحائط. شايف كيف انت يا اكوامان؟ نعم خلينا بقول لك نسوي هذا مثل التصميم هيك. ما عمري شفته، شكله مسوي واحد شرير كثير. نعم نعم يا الله، مين بتتوقع؟ صديقي هي. نعم نعم، هذا هو ثانوس اللي مسويه، ثانوس اللي مسويه. والله انا هسه عرفت ليش مسويه، علشان يحمي جزيرته، علشان ما حدا يروح لها. بس انا وياك هنا تخطينا لهذا الاشي. هو مسويه علشان مفكر انه هذا الحماية راح تردعنا، بس انا وياك ما في اشي بوقف بطريقنا. مزبوط؟ طبعا طبعا يا صديقي اكوامان. يلا, انا يلا. وياك لازم هسه نروح على مكان. خلينا ادخل من هذا مثل هيك من هون، تماما. من هون يا اوه صديقي، تعال. طلع هون مسوي فخ، طلع كيف. اوه علشان تضلك ماشي وتوقع. نعم نعم يلا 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 روح روح. لازم انا وياك نحاول. wow هون في باركور، خليني اسوي مثل هيك ومثل هيك ومثل هيك ومثل هيك. يا ويلي باركور صعب جدا جدا. أوه. نعم نعم. مثل هيك مثل هيك مثل هيك. wow اطلع اطلع. wow ايش في داخل؟ اصبر لا تفتحها. ايش تتوقع فيه؟ هذا الثانوس الواحد مش لازم أأمن له لأنه هو شرير صح؟ نعم نعم، في احتمالية انهم يطلعوا لنا اشياء غريبة كثير كثير. طلعوا كيف الجزيرة تبعته، wow مرعبة. بس يا صديقي اكوامان هذا ثانوس مش بداخلها، يا ويلي. نعم هسه راح نروح ونشوف، بس لازم انت تفتح هذا الصندوق يا هالك، انت اقوى مني، انت اقوى مني. يلا يلا، 1 2 3. لا خايف يا ويلي، انا مش مأمن عليه، مش مأمن عليه، يمكن يكون يلا يا فخ. صديقي انت قوي، انت قوي، انت قدها. يلا 1 2 3. wow ايه شو اللي صار؟ لا يا ربي، اخ يا الله، يا ويلي يا ويلي. انت بخير؟ يلا لازم اوقفه، لازم اوقفه، لازم نوقفه. يا ويلي يا ويلي شو اللي قاعد بصير؟ دير بالك توقع من هذا المكان العالي. اخ يا ويلي، طلع كيف منظره. تعال لهون. انا قتلته. شكله. يلا خلينا نروح، خلينا نروح على على جزيرة اكوا. هذا صديقي. إيه؟ لا كيف رجع عاش هذا؟ إيه؟ شو هذا؟ ما بيموت ولا شو؟ دير بالك، دير بالك يا صديقي. ارجع عاش. يا ويلي يا صديقي، دير بالك توقع. ايش هذا الاشي؟ wow وقعناه. ايه وقع هيا تحت. وقع هيا وقع. نعم قاعد تحت. ايه صديقي اكوا، وين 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 صوتك؟ هي وين اختفى اكوامان؟ ايه ليكون وقع. اكوامان اختفى وين؟ اكوامان لا تمزح معي مثل هيك مزح. يا ويلي ليكون صار في اي اشي، ليكون وقع من هذا المكان. شو هذا الصوت؟ ثانوس، ثانوس قد اتى علشان نقتل الأبطال. ثانوس، ثانوس هذا الشرير ثانوس، أنا كنت عارف إنه هذا هو الشرير. أنا لازم أنا جزيرة الهياكل العظمية. لازم اسوي هاي الشغلة، لازم اسوي هذا الاشي مثل هيك مثل هيك مثل هيك تماما. لازم اروح عنده، لازم اروح عنده. طلعوا جزيرته مليئة بالاشياء المرعبة مثل ما انتم شايفين. ثانوس الشرير، اطلعوا هاي هون باشنات واشياء كثير كثير مرعبة. ثانوس انا قادم، انا قادم يا شرير. قادم؟ ما راح تجي، راح اردعك في الايد السحرية. خذ لك هاي الضربة. بو بو بو، يا ويلي لازم ابعد عنها، لازم ابعد عنها. يا راح ويلي اطيرك. يا ويلي شو اللي راح يصير؟ بدي ابعد عنها، بدي ابعد عنها. يا ويلي طلعوا، طلعوا كيف منظرها، طلعوا كيف حاملها، طلعوا كيف راح يرميها. أنا معي الايد السحرية، خذ لك هاي. بوم. يا ويلي كانت وشيكة كثير كثير. طلعوا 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 طلعوا. يا ويلي طلعوا، انت شرير كثير كثير يا ثانوس، انا قادم. مثل هيك وبعدين مثل هيك لازم اتعدى هذول كلياتهم مثل هيك تماما. تعال يا ربي ما بدي اخاطر، لازم ارجع، لازم ارجع. تعال لهون يا خذ لك هاي. يا ويلي طلع قاعد برمي علي، لازم اروح لجزيرته واخرب له اياها هذا الشرير، لازم اخرب له اياها جزيرته هذا الشرير. مثل هيك ومثل هيك ومثل هيك تماما. خذ لك هاي، خذ لك هاي. تعال هون. تخرب جزيرتي، ما عاش اللي بده يخربها. خذ. انا كسرت سريرك يا غبي. يا ويلي. خذ لك هاي. طلعوا طلعوا هذا الجبان، هذا الجبان هيو قاعد بخرب، بدي اكسر له هذول الاشياء. يلا. مثل هيك تماما، هيني كسرتها، هيني قاعد بكسر، هيني كسرت هاي كمان. لا تكسر كوكبي، كوكبي، جزيرتي. خذ لك هاي الضربة، خذ لك هاي. مش راح تقدرني، انا قادم. يلا يا شباب، انا خربت له الجزيرة تبعته. انا وقته عشان اقتله، بدي اوقعه من هذا المكان. هو موجود. لا مستحيل مستحيل، خذ لك هاي، راح افجرك. خذ لك هاي. انا قادم يا ثانوس، راح اقتلك، راح اقتلك. يا ويلي يا شباب، أوه. شو هذا، شو قاعد بيسوي؟ يا ويلي. مرحبا، تعال لهون، خذ لك هاي. لازم ابعد، لازم ابعد. طلعوا معاه هذول القنابل الدخانية كثير قوية. خليني بدي ااكل مثل هيك تماما. هسه قوة الجرانيتية، خذ لك القنابل هاي. بوم. لا يا الله، لازم اتحمل، لازم اتحمل. بدي اكل golden apple مطورة مثل هيك تماما. راح اقتلك، راح اقتلك. لازم امشي مثل هيك وانا مش شايف، مثل هيك وبعدين مثل هيك. يا ويلي مش شايف اشي. تعالوا يا ويلي، طلعوا طلعوا، بطلت شايف اشي. تعالوا هون يا ثانوس، راح اوقعك، راح اوقعك من هذا المكان وراح اخلص منك. انا راح اقتلك. مثل هيك تماما. اطلعوا، انا على الحافة، كنت على الحافة، راح تموت. لا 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 لا، لا. يا ثانوس الى اللقاء. يا ويلي اطلعوا الكمية من الهياكل العظمية هاي، كلهم كلهم راح اقتلهم، كلهم راح اوديهم على القمامة، وراح اقتلك يا ثانوس يا شرير، راح اقتلك. خذ لك هاي. مستحيل مستحيل، خذ لك هاي. wow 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 wow. يلا يلا قربت. لا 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 لا. يلا موت، الى اللقاء. هيو مات الشرير ثانوس، وانا هسه بدي ارجع عند اكوامان واشوف شو صار في هذا المسكين. اوه صديقي، صديقي. اوه شو صار معك؟ اني قتلت ثانوس الشرير. هين انا معلق، معلق في جزيرته، داخل ورا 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 هذا الاشي اللي بيطلع لافا. انقذني انقذني. يلا هيني قادم، انا قادم، انا قادم يا صديقي اكوامان. هيني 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 هيني، تفرج هيني على الزاوية. هيني هيني، حط ال block، ساعدني بسرعة. اوه تفضل تفضل، هي بلوكات، اطلع اطلع بسرعة بسرعة. يا ويلي خليني اعطوني. يلا يلا يلا، تتفرج كيف بدي اطلع، تفرج كيف البلوكات اللي اعطيتني اياها. يلا يلا حاول اطلع، حاول اطلع. تفرج. وي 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 وي. بو كفو عليك، خرافية. شكرا لك كثير يا هالك، انت انقذتنا وانقذت هاي الجزر كلياتها وانقذت العالم. طبعا طبعا، وانا وياك راح نكون اقوى فريق في العالم. اتفقنا. نعم يا نعم. اكوامان. اتفقنا يا صديقي البعبع هالك. نعم نعم، انا وياك اصدقاء، وهيك بنكون قتلنا ثانوس الشرير. wow.